لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل لكل أمة مسكنًا ليذكروا اسم الله على ما رزقكم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا الى دار السلام. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذي قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله, أكبر ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم هذا يوم عيد سرى لكم فيهما اعمال اخر قد سبقت في الخطبه قبل هذا العصر ذبح الأزهية بالاخلاص وصدق النيه وبين نبيه وسفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودوّن علماء أمته من سننه في كتب الشيخ مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم من عمل يوم النهر أحب إلى الله من إحراك الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأسارها وأغلافها وإن الدمع ليقع من الله بمكان قبل أن يقع الأرض بها نفسه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله, أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل سارة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل سارة من الصوف حسنة الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاه والسلام من وجد سعة لأنه ضحية فلم يضحي فلا يحضر مسلانا الله, الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله, أكبر ولله الحمد وقال ابن عمر الاضاحي يومان بعد يوم الاضحى وعن مثله وهذا بعض من الفضائل وتعلم من العلماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكفروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين <applause> الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد